سووا لي غصة في قلبي، سووا اعمل هذا القلب فيه. خير يا سيدي تفضل. اطلع اطلع عندهم زوجة زي شعبة المي، عطيحة وعطلع علي اطلع. شو بتقول يا سيدي؟ لهالدرجة هاي اطلع على لسانهم؟ وأكثر. لا حول ولا قوة إلا بالله. ولا في شعور بالمسؤولية. علي اطلع وعلي اطلع. بدي أكلفك كأيد تنزل على الخليل وتحط غدع لهذه المشكلة عندهم. حاضر يا سيدي. الآن وفوراً. علم وينفذ. هذا تكليف مني إلى. حاضر يا سيدي. علم وينفذ وفي التو اللحظة. السلام عليكم. سر على بركة الله. السلام عليكم. عليكم السلام. أهلين يا ميت. أهلا وسهلا. وصلنا الخليل يا سيدي. نور الخليل. هذه الخليل. أهلا وسهلا. شكلك مش من هالمنطقة أنت؟ لا والله. مش من عنا أنت يا ميت؟ وين؟ وين يا حبيبي؟ بدي أعزمك، بدك تجي معي، بدي أعزمك. خلص أنت ضيف اليوم إن شاء الله بالأفراح. علي الطلاب لا تجي مرة ثانية. لا لا سمح يا زلمة، طلاب الثلاثة لا تجي يا زلمة. بدي أخدك. شو هالبلد اللي بتضل تطلق هذه؟ بدي أخدك على هالكوف شوب فتحة جديدة بحارتنا هون. نفس أرجيلة تفاحتين خليك تنسى اسمك فيه. تعال تعال إن شاء الله بالأفراح يا زلمة. علي الطلاب حالف يا زلمة. كمان أنا حد يحلف هالبلد تخير الله. تفضل يا ميت أهلا وسهلا. منور. السلام ورحمة الله وبركاته. الله يسلمك. أهلا وسهلا. اقعد يا شكرا. مستعجل. اقعد يا زلمة. مستعجل شكرا كثير يا زلمة. علي الطلاق لا تقعد. ليش تطلق يا رجل؟ خلاص طلاق. أنت بتعرفش عقلي. اقعد يا ابن الحلال. طلاق ثلاثة لا تقعد. سلامة ما اطرحك الله يرضى عليك يا خالي. الله يسلمك. أهلا وسهلا فيك. قول لي يا خالي شو بتشرب؟ قهوة ولا شاي أنت؟ ولا حاجة. الله يبارك فيك. طلع طلع الله يرضى عليك. أنت عارف وين جاي يا زلمة؟ أنت جاي على الخليل أهل الجود والكرم يا عيب. شو معك يا صديقي؟ الله يخليك يا سيد. علي الطلاق تخليناشها. خلاص على الطلاق. شو تشرب؟ قهوه ساده يا ابو علي بعينك. الله هو ساده. بين حضرتك مش من هالبلد؟ لا والله مش من هالبلد يا طيب. والله اهلا وسهلا فيك. انت جيت على بلادك وارضك وبيتك يا الله يسلمك. يعني علي الطلاق هيك صار الا لازم تتغدى عندي يا زلمه. ان شاء الله بالافراح يا رجل. طب يا سيد علي الطلاق الا تتغدى عندنا اليوم. ضلش تحلف بالطلاق. على الطلاق يا زلمه. خلاص الله يرضى عليك. لا الا اطلع. انت بتعرف ها بتعرفش عقلي انت يا عيب الشوم. الله يرضى عليك. شو الدعوه؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ها طمني. إن شاء الله جبت العلوم الطيبة والزينة. شو أطمن فيك يا سيدي؟ علي الطلاق. البلد اللي ما فيها علي الطلاق ما بنعيش فيها. ها علي الطلاق. البلد اللي ما فيها علي الطلاق ما بنعيش فيها. ما تفهم ولا توصلي.